السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقطع اليوم مقطع بسيط بفتح فيه الصناديق وأشوف الحدث الجديد. طبعا هذا المقطع صورته من أول ما نزل الحدث، يعني من ثواني من نزل الحدث صورته، فما مش عارف متى هينزل لكم. المهم كل عام وأنتم بخير، سنة جديدة سعيدة عليكم. وبس أول شي نشوف البراول باس وكينجي والأيقونات والتعابير. أحس التعابير كذا تحسها غاضبة أو يعني فاهم قصدي. ثاني شي المتجر واللي بيكون فيه 12 بيتزا يوميا، وتقريبا اللي معه سيرج ما بيحصل السكن مجانا، فلازم تشتري سيرج بالتخفيض 199 جوهرة أو بالبيتزا. وبعدين معانا متجر البيتزا تشتري فيه سكنات قديمة وسكنات الأحداث، يعني اللي اختفت واللي موجودة والجديدة وأشياء وعروض ثانية. بس أنا أنصحكم تشتروا السكنات اللي مش موجودة، يعني ما تظهر إلا في أحداث معينة، أو السكنات الجديدة، لأنه السكنات القديمة لا تشتروها إذا لو نزل عليها تخفيض مغري، لأنه السكنات يعني الدائمة تقدروا تشتروا فيها بجواهر أو ببلينك أو حتى تحصلوها بستار دروب أو أي شيء، على عكس السكنات الموسمية بتروح عليكم. والآن نفتح صندوق الكؤوس واللي جمعت فيه 1000 كأس، يعني بحصل لي 16 مكافأة. فبسم الله الحظ. جواهر بيلينج خبرة، جواهر بيلينج جواهر بيلينج. اوكي لا، اوه حسيت سكن روزا يا اخي، السكن خايس صراحة. سكن ريكو اوكي، هذا سكن نايس حلو، وكمان بلعب بريكو على عكس روزا ما العب. البريمو اوكي. اه اوكي نايس عادي. البريمو ما العب فيه، بس مخطط اني العب فيه، يعني فعادي اني كنت محتاج سكن. لا انا صراحة ما كنت محتاج، اتمنى كان يديلي جواهر حتى او اي شي بدل السكن، لانه عندي سكنات يعني كافية. فعادي حصلت 3 سكنات، حظ مش يعني كويس. فبس ننتقل أحداث. الحدث الأول اللي هو بالمسابقة بيكون كرة السلة. طبعا هذا الحدث معقد أحسه، وكل الأحداث الجديدة عبارة عن 2 ضد 2، يعني راندوم. فهذا الحدث معقد صعب التسجيل، ضروري دقة وتأخذ وقت، يعني أنا أنصحك بفرانك لأنه قوة تحمل كبيرة وكذا يعني. والحدث الثاني حدث البيتزا، يعني هو يشبه الحمولة، لكن هو عن واحد، يعني لازم أنت والفريق اللي ضدك يعني فاهمين، يعني أنت توصله قبل ما يوصله، وإذا هو يعني يوصل يعني كذا. المهم هذا الحدث بيناسب الفئات المتحكمة، خاصة بيني بتطلع فيها. أحب الأحداث مثل هذه، اللي تناسب بيني، اللي تخلي الخصوم يعني يتحاصرون، يتجمعون في مكان واحد مثل المنطقة الساخنة والحمولة، وهذا الحدث فمناسب الماب لبيني أو لإيمز أو لغيرها. الحدث الثالث والأخير حدث معقد أكثر من عمري. هو علاك الكرة، لكن تلعبوا 2، وإذا رميت كرة من طرف الماب لآخر الماب بتجي جول، يعني حرفيا، أو حتى ترميها عشوائي بتجيب الجول إذا حظك نايس حلو. الماب أحسه معقد، خاصة الكرة ما أقدر حتى ألحقها، بس كويس لو جاءت لصالحك، يعني لو أخذتها أنت وحتى الجول قدامك مفتوح، يعني خلاص بتجيب جول يعني. فكذا. فبس خلص المقطع، معلش أعرف إن المقطع قصير وإني بديت أطول، يعني أرجع للسحبات، بس مع الظروف يعني تكثر، فمعلش لو سحبت عليكم، بس لساتني بحاول حتى أنزل مقطع بالأسبوع، مقطع أو مقطعين.
فإن شاء الله مقطع جاي قريبا بعد هذا المقطع. وبس، سلام.